بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محابس وقت مكنسة. هذا فيديو هكي محابس ايش يفتح ايش يسكر وقت مكنسة. إذا تبغى مكنسة، أول شيء مكنسة اشبك مع الراس، اشبك مع العصا، مظبوط، اشبك مع اللي، نزل داخل المسبح، واللي خلي يعبي ماء. كيف أعبي ماء؟ ممكن هذا الدفاعات تدف مويه فلتر، امسك فوق الدفاعات هو لحاله عبي. بعده اشبك مع الجلبة حق المكنسة. محابس حق سكيمر مغلق، محابس مكنسة مفتوح، ومحابس صفاية أرضية خلي النص. بعدين سوي مكنسة. شوف إذا يسحب كويس خلاص سوي مكنسة، إذا ما يسحب كويس يحتاج قوي زيادة، محابس حق سحاب أرضي سكر كامل. عشان إيش؟ كل موية يسحب من المكنسة يسحب قوي 100%. أي شيء ما في خلي أرضية، كل شيء. ومحابس حق تصريف ما يحتاج، ما في ضروري أنت سكر ولا مفتوح، ما في مشكلة. عشان إيش؟ هذا سوي مكنسة، هو يسحب تراب مع الموية. وسخ امسك فلتر موية نظيف رجع مسبح، مظبوط. هذا طريقة محابس وقت تسوي مكنسة. في شيء ثاني، يجي مسبح مفتوح يجي غبار، أرضية مليان تراب، مظبوط. إذا أنت تسوي مكنسة رقم واحد، هذا الدرع رقم واحد تبني وقت مكنسة، درع رقم واحد. تسوي مكنسة ممكن 3-4 دقيقة يجي داخل فلتر مليان، يجي ضعيف يرجع تراب مسبح، عشان يجي غبار مليان تراب أرضية. مسبح مفتوح ايش يسوي؟ يعني كل دقيقتين سوي باكواش وسوي تنظيف، سوي باكواش سوي تنظيف، هذا شغل زيادة. وش أحسن؟ أول شيء طفي كهرباء، درع حق الفلتر حطه رقم 4، يفتح محابس حق المكنسة فقط. سكيمر سكر وصفاية سكر مرة. ليش؟ أنا أبغى يفتح، أنا أبغى يسحب محابس واحد فقط حق المكنسة عشان يسحب موية شوية ما في كثير. وهذا درع فلتر رقم 4 يفتح محابس تصريف، سوي مكنسة سرعة. شغل فلتر شوف على طول يسحب وطلع برا سيدة، يعني يجي غبار كم وسخ موجود رمل حتى 1 سنتي ما في مشكلة. سوي مكنسة هو يسحب فلتر طلع برا سيدة، ما في داخل الفلتر ولا في عبي داخل الفلتر. يعني رقم 4 يفتح محبس تصريف، سوي مكنسة سرعة، كل تراب سيدة يسحب طلع برا على طول. ما في ضر فلتر، ما يجي مليان فلتر، ما يحتاج تنظيف، على طول سوي مكنسة يسحب تراب طلع برا. هذا معلومات ضروري. إذا مسبح مفتوح أو استراحة مفتوح كذا يجي غبار رمل تراب، هذا صعب. عامل ما يعرف، سوي مكنسة ربع مسبح يجي مليان فلتر ارجع تراب من الضفاعات وما في شو بيش مشكلة. ممكن خربان فلتر تصل من طالب هلا طلع بتاع من طالب فلتر خربان رجع غبار فلتر، لا ما في. هو رجع غبار كذا يجي مليان داخل بعدين هو رجع، عشان يجي غبار مليان أرضية أنت. وهذا الطريقة يعني يسوي مكنسة إذا وسخ كثير أرضية اسحب وطلع برا. هذا معلومات ضروري. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.